يعني شي لوحك وقبضي سكلي مكراك يا برافو. لوحي ديال بريك شتي شحال درتها؟ زيدي انت هاد المرة الثانية سكلي مكراك من فوق، زيدي في راسك، شتي زيدي هاكا، زيدي واحدة ثانية. هو مشي بيه، مشي بيه عندي بحال راه ولا جهة. قلعي مني، قلعي مني، قلعي مني، قلعي مني، يا زيدي قلعي. شدي شغلي، شدي شغلي باش نقلع منك. زيدي زيدي. شي ديك الساعة انا كنت نلعب كره، سمعتي؟ لعبت لهيه ولعبت لهيه ولعبت لهيه حدا الحيط وحفيانه صغيرة، زي كبر مني لابسه سبرديله مفتوح، ونخبط سبعي الجرح، سمعتي؟ تبدو تعدي بالك باش تعرف تلعب مزيان وانا نعلمك. ايوا تخدمي فوق تعدي تماركي من البلي ديالك. أنا اسمي معيشين مثل واحد، سني خلقت في 1976 الحمد لله، ومن السمارة ماني جايته من هكولا هكولا أهلي فيها. أنا منين خلقت عدت ندي الداش وعدت نمشي ونجي، وعيت على راسي بالحقيقة ما وعيت على أمي من 4 عيمان. أنا يتيمة، لحقت لي نعود لحقت 9 أم اللي عيمان مات بويا، اللهم لك الحمد. غير عندنا مولانا ولا إله إلا الله وصافي. المهم ربيت يتيمة الحمد لله من بويا ومن أمي، وربيت مع خوتي وأخواتي وأهلي الصحراويين الحمد لله كبار وصغار، ونحن أهل السمارة كاملين متحدين ولا شي من نفسي وعائلة واحدة الحمد لله. خيام الكبار يا رب رانا حامدينك. ولا حسيت لاك شي كنت صغيرة غير وصلني نعدت نكبر نشوف واحد ماشي مع بوه ولا أمه حتى نظيم الأخلاقي، وكما ما قريت اللي تبعت الكورة ومزدت تابعتها. بديت الكورة من لا مع الترك الحمد لله، وماني نمرق ولا نتخطى، وعدت تيران للرقة للمطرق ما قالوا يا ويلي طفل مبورة تلعب الكورة، حمو الأذكار ورتخت والله لا راغوني جيراني وصكوا عليا من الناس كنتي علاه تلعب الكورة وراك لا تخسري وراك وخويا قبال واختي تبعوني للتيران، والحمد لله عرفوا عني هذيك هي أخلاقي وعدت وباغي نلعب الكورة ماني معدلة شي شيء، وتميت نلعب كورة إلى دريك ومزت كاع إلى جبرت دريك نلعبها ربي راني حامدتك. وسيرت من فما ملي كنت نلعب الكورة مع التركة سماوني مارادونا، دييغو مارادونا في ذاك اللي هو ذاك الوقت اللي كاع ما كان ينعرف حد ونعرفت أنا الحمد لله، وزدت شيعة على شيعة دفنت حياتي وشبابي في الكورة ولا حد ساعة مزت فيها. ومنين بديت لعبت وسيرت الحمد لله، ومشيت ما خليت دشرة في المغرب ولا الصحراء لعبت فيها الحمد لله، وبصمت وتاريخ زي ما قطع التشيشين يحقرني به حد ولا يلومني به الحد، اللهم لك الحمد. وعاقب ذاك من واحد الزمن اللي وقفت على الكورة، أصلا وقفت عن أنا لعبت الكورة في وقت اللي ما فيه قاعد طفلة تلعب الكورة الحمد لله، وكتحدي وقال واحد فايت عني أنا هي قاعد اللي بينت الكورة مع الصحراوية، والحمد لله تطورت دريك وعاد كل شيء موجود الحمد لله. عاد الدوينية في الطافلات وصغار الطافلات قاعد تخلص، احنا ذاك الزمن ما رينا شيء ومزلنا ما رينا شيء، ربي رانا حمدك غير زمان وعني نادم عليه. بالعكس أنا لا نزيد نقول عن طفلة كاملة قد تلعب الكورة، هلا تلعب الكورة تشوف الطافلات دريك الحمد لله لحقوا بلاد بعيد، وبلا خاصة العيون قاع كونوا وعطاو الحمد لله ومثلونا وجابوا 4 بطولات، فيهم الطافلات اللي محترفات وفيهم ياسر وفيهم المسيرات، فيهم تبارك الله عيلة الرباب راه كل شيء يعرفها، ونزيدو مولي عليها إلا مولي خديجة الحمد لله راهي تمثلنا وتمثل العيون وتمثل المرأة الصحراوي في كل بلاد، يا ربي رانا حامدينك في الجميع. وذاك النهار كانت في قطر ولا تقولوا عنها لا معيشين لعبت الكرة ضاء راهي ما حصلتش من هو القدام راهي تطورت، وعاد الحمد لله كل شيء موجود. ونطلب كامل من الناس اللي عندها طفله باغية تلعب الكره لا تخليها تلعب الكره، بها الكره عاد حتى هي مصير وعاد تمولي منها العيش ومنها ياسر تطورت الحمد لله. ما كذاك الزمن لعبت قلت عني النوبة الاولى لعبت في السماره الحمد لله، وعاقب ذاك لعبت في المسيرة في العيون، كانت المسيرة لعبت فيها، وكان مدرب فاريا الله يرحمه اللي هو المهدي فاريا، المنين سلم قالوا اسمه المهدي فاريا، ترينا بيا كنت انا لاعبه عنده، والله هو اللي ترينا بالمنتخب في 86 اللي طلعهم الكاس، ومت انا من اللعابه اللي ترينيت عنده الحمد لله. ولا ذاك نفرح وفرح ذاك الوقت اللي ترينا بيا خوسي فاريا سابق لي يسلم اسمه عاد اسمه المهدي فاريا دريك الحمد لله. واي طفله دريك بالعقوبة لهذو ترينا بهم ويا حتى هما والطافيلات، والله يوفق الجميع. لعبت اول شيء لعبنا في كون فرقه جاتنا استاذ بوفوس حسنه اول مرة اللي مرت تجي للسماره. المهم جاتنا من هي من تقليمي غير كانت استاذه خدامه في القاره واستاذه sport، ومنين جات مولي تعينت في السماره والله الا فرحنا، واصلا كان بوها مدير في السماره اللهم لك الحمد. وقعدت انا وهي وقعدنا مع الناس من السماره، قالوا على ما نديروا فرقه ما حدك تلعبي وما انكم رسميين ولا انكم قانونيين. درنا فرقه ودرنا هي مدربتنا الحمد لله، وفيها رئيس وفيها كل شيء، جابتنا المسائل جابتنا لعبنا في العيون وقسنا لعبنا مولي في الطاس في كازا الحمد لله وقادير وكل شيء، واسسنا فرقه. ولعبت في قلنا الوداد، ولعبت في لعبت غزالة السمارة، والتالي كاع من النادي اللي درت انا اسمه نادي تفاريتي السمارة اسستو ولعبت فيهم مولي لعبنا وتكلاسينا مزيان ذاك العام في 2015 الى 2017 كنا لعبنا في deuxième série، طلعنا من troisième série وطلعنا راه لا شي ما وخالق والبركة نبع هذا نطلبوه يعطينا وهذا يروغنا وهذا قاعد يقفل علينا التليفون، ومازلنا نعيشوا ذا كلا يقول لك هاي تعالي راني نعدل لكم وعلاه ما علاه، ولا يصبح طافي تليفون ولا قاع قلبه ما كلي تسلمي عليه ما شاك عنك لي تطلبي شي، ولا عندنا من نعانوا بذاك هون انا كاع منين عدت ماشي قلت هذا طيروها لي زاد لا بحال كرهوني فيه بيا ما جبرت حد يعاوني. وحبست عاد لي شاعي ما كاع كرهتها الحقيقة عامين الله فلافه ما تلاقى غادي لي فيه. مشيت للتدريب الحمل وقبضت وطرحت ام اللي ما وعندنا لا مشيت بيه ما عندناش في السماره اللي نقدو نتهاو فيه ولا كيف المدن الثانية ولا تيرانات القرب كيف ولا من هون لقدام دارنا تيراناني، ومازالت ما عندنا اصلا فكرة مرا لا راجل يجيب من تول التيران، مازلنا نحن ما لحقنا ذاك المستوى بلا خاص السماره. نقولوا العيون الحمد لله شوي غير ما عندنا كاين العيون ولاد اشرف انا مازلنا نحن مقفول علينا، لا تم ماشية قبض اخوها الله بولا يقول لا جيرانهم كاع طرات لنا ما عاد لا شي يا ويلي تلعب الكره شلي تهزي كيلو زاد فلانه راه مرا كبيرة الله ما عندهاش ولا تحصلت على شي شعطاتها، وعاد يخبطوني بها كل وقت وكل ساعة، يا غير انا ما خاص عليا شي، بالعكس نقول لهم العبوا الكره العبوا الكره واللي كان قد يلعب sport يلعبوه لا شي خاسر ما يعدلوا، والمراة الصحراوية ما لي توقف على شي قد تعدل كتحدي شي شيء ما يخلق وما صافي. احنا حاليا كنحاولوا نسوقوا فكرة انه الرياضة مهمة جدا، وبانه السمنة هي كتكون مجموعة من الامراض اللي تقدر تكون خطر على القلب وخطر على التنفس خطر على الكثير من الاشياء اللي تقدر تخرج على صحة الانسان. وكنوجهوا نداء بانه رياضة كره القدم النسوية الان كتشهد تطور كبير جدا بحكم التحفيزات اللي كتطلقها الجامعة الملكية مع العصبة الوطنية، وانه عادت عندها مردود ديالها مادي اللي كان كيثقل الكاهل ديال الاسر. دابا تستطيع البنت تقرا وتلعب وتخلص، يعني كتكون مكلفة براسها. نتمنوا انها يشجعوا البنات ديالهم باش يمارسوا كره القدم ويبقاو في الصبغه ديالهم الانثوية وينشئوا كامراة في كره القدم. وقفت على الكره منين درت الدبلوم الاول والثاني، وقفت على الكره تميتي لين جاني السالك طرح لي فكرة راني ندير عليك فيه لم كنتي متدشرتي ومن تبديت، قلت له مرحبا. وفذا جاتني مولي واحد الاستاذة مخرجه قال اسمها امينه، جاتني من طنجه جبروني ولا عوض مولي ردوني الميادين وحياة مولي فيا عركان لا يموت الكره، مولي ردوني من جديد. رجعت مولي هذاك وقعدوا معايا وقالوا لي نديروا معاك فيلم، انت كل شيء تكلم عنك انت مارادونا الصحراء وشنو الصعوبات وشنو ذا الشيء. قلت لهم مرحبا، وداوني ال terrain، تميت ماشي لل terrain يعني نصور معاهم شي اللي جبرت طفله كانت تلعب عندي وتلعب معايا، جات قيدت عندي في النادي، قالها ناعمة منكور، جبرتها سبحان الله العدلي عنها 10 عمان 10 عمان وشي لا صدفة تجابرنا فهم، جايبه ولدها حتى هي تقيدوا مع واحد النادي فهم. قلت لها اش طاري لاباس؟ قلت لها ورا ندور نتجابروا، راني تلفنت على الرئيسة إلا لين نلعبوا معاهم ماتش. قلت لها في فترة هذا الفيلم ونديروا كاع، قلت لها فرقة إلا كتبها الله ونرجعوا مولي نحيو فرقة في السمارة. على السمارة ما تعود كيف الفرق الثانية، يعملنا حاجة ما عندنا دعم ما عندنا شي، نطيحوا ونقوموا لين يفرج الله. ايوا صوروا معايا ذا الفيلم وجاوني الدار وفرحت به الحمد لله، وكلها تشكر، ونشكر الساكنة كاملة السمارة الحمد لله، ونشكر العيون ونشكر المدن كاملة الحمد لله، ما بيننا معاهم شي ولا عندنا مشكلة. بغينا حنا لا الكرة تلحق بلاد بعيد، وراه تبارك الله النادي باطل الفرقة منتخب الطفيلات، لكن نهار راك باش جابوا الكاس وراه عام درك يلعبوا مولي والتركه مولي جابوا طالعوا تبارك الله الى البلاد بعيد شي كاع ما قد تخلق الحمد لله، بن الدعم موجود وعادوا متلفتين عليهم، وعاد ما كل شي مشجعهم الحمد لله. راكم شفتوا كاس في قطر وزريك راه الطفيلات، نتمناو حتى هما يجيبوا الكاس، ونتمناو مولي الفروق الصحراويين كاملين يربحوا، واللي في اي نادي ولا في شي مسؤول الله يجعل يوفق له كمل. بالاخص قاعد العام مشاركة تبارك الله اسو والعيون، نتمناو لهم الخير، والعيون ديما تمثلنا الله يوفقها والله يكمل عليهم بالخير النادي البلدي. لا نمشي عندهم ونضرب بحالك صافي. شكون اللي فاهمك؟ واش فهمتي؟ لا رجعي بحال هكا تخرجي شوية باش غتدخلي شتي فاش كنمشي انا الرواد ندوز هذا. سير ماركوس سير ماركوس يلا يلا ايمان هذه يلا لعبي لعبي ياك ياك زيدي جيبي جيبي جيبي. من بعد الفيلم قعدت نتهنى وقبضت درت الدبلوم الحمد لله، وعدت ودرنا فرقه وسميناها النادي البلدي قبال مسمارة. دخلنا شهر الرايس هذا العاد الجديد الحمد لله، كشاب وولد المنطقة الحمد لله، ودعمنا وكلام زين واستقبلنا. واول واحد بعد من دخلنا الشهر طلبناه نسمو النادي البلدي، قالنا مرحبا وسهلا وراني نعاونكم، وعاطينا كلمة بانه لا يعاوننا، وقد عاوننا بالنسبة لشي عطانا ال matériel وجبرنا فيه ياسر حتى هو مساندنا طول عمره، ونتمنى هما اللي يتمنى مساندنا كان نعودوا كيف شي من ضد الشهور ونلحقوا بلاد بعيد حتى نحن الله لا يحاشم. ونتمنى هما اللي من الناس كلا يجيبوا لنا مناتهم ويعبوا لنا الدشره عن هالكره، راهي ما هي حرام ولا يعجب الحمد لله. الرياضة للجميع، وهو الرياضي راه هو الملك الحمد لله. راه كتشوف واش عدل منين جاو معايا اللاعبين، ولا باش ما يخلق لهم اللي خلق لي انا لعبت كره في وقت اللي ما فيها دعم ولا فيها حد يعطيك شي، مال دريك تبارك الله خارج الملعب قدي ولا سير قدي، راه الحق بلاد بعيد. الله يوفق للجميع. اللي من الطافلات اللي قدو وباغيات يلعبوا يجبروني ويجوا للنادي مرة لا فنتيني ترينا، من نتصل بهم الله نجبرهم، تقول لي بويا خويا قال لي بدا نحنا، قال لي فضاحه ما خاصك تلعبي ما خاصك ياسر، باك تعرفوا انتم فم السماره راهي حساسة شوي، ما كاين المدن الثانية الحمد لله، ودشره صغيرة يا ربي اللهم لك الحمد الحمد لله. يعني نطلب كل طفل ولا كل امراة بغات منتها تلعب شي تخليها تلعب بالاخص الكره. المهم نحنا الا لعبت الرياضة لا في صالحها، هي في صالحها هي تكز راسها الحمد لله وتتفقرش وتعود حتى هي تلعب وتلحق بلاد بعيد. وراهي ما الرياضة ولا الكره ولا شي راه ماشي شي الا اللي شي. جينا راه بحالك غدير شي حاجة راه ما يحدث حتى شي حاجة، يعني انسانه اللي عندها طموح يعني وباغيه توصل، ولكن يد واحدة لا تصل. يعني احنا نتمنوا من الناس المسؤولين على الرياضة يعطوا واحد الدفعة قوية للرياضة، لان هنايا في السماره كاين مواهب، كاين بزاف ديال المواهب هنا، ولكن على الضائعة. مدينة السماره عندها كانوا عندها دازوا ثلاثة المراحل وثلاثة الاسامي ديال الفروق ديال الاناث، والان. كنشوف هذا الشيء نقاد راه عار. هو نحن ذرك ما بغينا اللي بالنسبة لدشرتنا الناس اللي يعنيهم الأمر واللي في يدهم شي متواصلين، واللي رئيس واللي السلطة كاملة الحمد لله دير اليد في اليد ويتعاونوا مع فرقة واحدة الحمد لله، ما هم فنتين ولا هم ثلاثة في دشرة واحدة، ونديروا يدينا شي من ورا شي. كالعلايات اللي فما الحمد لله كاملة نشيطات، نذكروا بان الحمد لله، ونذكروا خويبيه البرلمانية، ونذكروا الرئيس العدلي، ووحدات في وحدات ناعمة، ووحدات الحمد لله بالفتوح منات الدشرة وعارفات الساكن وعارفيني انا كاع بالاخص، كبرت معاهم وخلقت معاهم، ونحنا كاملة الدشرة وحدة ونتعاونوا معانا. وراكم شفتوهم الحمد لله حماسيين، وشفتوهم في الماتش راهم الوحيدات اللي كانوا متحدين وواقفات براياتهم وبلاحفهم الحمد لله، ويشجعوا المنتخب. نتمناو تدخلوا دي فكرة ويتعاونوا معانا كعلايات ونلحقوا سماره بلاد بعيد ونتقدموا حتى نحن ونلحقوا بفرقتنا، نعودوا كيفنا كيف الفراق ويتعاونوا معانا الرئاسة وعيانا وشيوخ وعضويتهم ذاك كامل والعامل وذاك كامل، يعيطونا ويجبرونا ويديروا معانا شي، يتعاونوا معانا كيف ما نقيسوا دشرة يتم ولا يضحكوا فينا، انتم ما قديتوا تتقدموا، انتم ما عندكم فاش تجوا، انتم علاه ما شاركتوا، انتم علاه، ويتلفتوا علينا شوي، يتلفتوا علينا كنا جبروهم كاع الحمد لله. انا دريك الوحيدة في الطافلات فما ولا في كل بلد عندي الدبلوم الحمد لله، جبته من مركز محمد السادس الله يكمل بالخير، وراكم شفتوا كل شيء الحمد لله، وما تلدارك شيء غير واحدة ما تصفق، مازلت نطيح ونقوم مع هذه الفرقة، وباغيه الفرقة والله لا مازلنا نطلبوا ونقولوا نطلبوا ونحمدوا مولانا الله يوفق، باغي الفرقة تتقدم علاه، باغي الفرقة واحدة بغيناها تلحق بلاد بعيد. يلا سكينة على سكينة. راك كيف معيشين صافي على راه يعني كاين مرقيت منهم زيدي مرقيت منهم يا زقني شوف كيفاش صدي شو تركي كتير يعجبها زين تبارك الله عليك شحال يلا مشي شتي بالكره. Thank you.